حد طالع مع مذيع عربي، ف فكان بيقول له: أنا باتعرّض لاضطهاد، أنا عايز إن الشخص ده كان مثلي اللي كان طالع في البرنامج، كان طالع ضيف، فقال: أنا باتعرّض للاضطهاد، أنا عايز الناس تحترمني، أنا اتعرّضت للاغتصاب من وأنا عمري 10 أو 12 سنة، وأنا للأسف مثلي مش بإيدي، أنا غصبٍ عني. هو ده الكلام اللي إحنا بنقوله. فاكرين الأطفال اللي هم جرّبوا، أو شخص كبير مش عارف يتجوّز وعنده عنده مشاعر عايز يطلّعها، فللأسف ممكن يغتصب طفل، للأسف أهو الحالة دي حصل لها اغتصاب مرّة، في التانية، في التالتة، بقى كل ما يشوف الناس ما هو استسلم للناس. أو فيما معناه يا سيدي، أنت بتقول إنك أنت حصل لك اغتصاب أو حصل لك مشكلة، صح؟ أنت مشكلة والمشكلة دي غيّرت فطرتك، صح كده؟ طيب، أول حاجة، الشخص لمّا بيتعرّض لأزمة أو مشكلة نفسية، دكتور محمد طه قال لك في كتاب خروج عن النص تقريبًا كده، قال لك إن الشخص لمّا بيتعرّض لأزمة، المُخ بيعمل 3 حاجات أو 4. أول حاجة بيعمل كبت اللي هو إيه؟ إنك أنت بتحاول بقدر الإمكان تبعد عن الناس دي، إنك أنت بتحاول بقدر الإمكان تخفي الموضوع ده، بتشيله. أي نعم أنت كده ما حلتش المشكلة، كل الحكاية إن أنت خفيته، مش عايز أي حاجة تفكرك بيه، لأن مجرد الفكرة بتأذيك. يعني مثلا لو بنت اتعرضت للاغتصاب، مجرد الفكرة إن حد يفكرها بالحادثة بتبقى مش عايزة تفتكر المكان اللي حصلت فيه، ما تروحوش، الناس اللي شافوها ما تروحوش، وهكذا. طيب، نيجي بقى فين؟ نيجي عند الحاجة التانية، وقال لك إن الشخص ده لو حصلت له مصيبة أو مشكلة أو أزمة نفسية زي كده، أول حاجة، لا إما إن هو بيبقى عايز يعيد المرة التانية عشان يواجه. يعني فيما معناه لو حد اتخانق معاك أو حد أذاك نفسيا وانت في الموقف مش بتبقى عارف ترد، بتقعد تعمل حوار ما بينك وما بين نفسك ان هو انت عايز ترد، تمام؟ فبتعمل ايه؟ تروح للشخص ده وتواجهه، صح؟ ده انت كده حليت المشكله، انت واجهته. او نسمع على الناس اللي هي من كتر حرقتها الشخصيه اللي حصل لها اغتصاب دي ما بترتاحش غير لما الشخص ده يموت، صح؟ اللي هو ابرد ناري، ده حاجه برضو نفسيه. طيب، ايه الحاجه التالته؟ قال لك الحاجه التالته ان انت تستسلم اللي هو ايه؟ اللي هو تعيش دور الضحيه. وده اللي حصل مع الشخصيه دي، ان هو استسلم وعاش دور الضحيه. في كلتا الأحوال والشخص محتاج علاج نفسي طبعا. رابع حاجة بقى، قالك إن الشخص اللي ممكن يتعرض للأزمة النفسية أو الاغتصاب أو الحاجة اللي زي كده، بيجيله حاجة إن هو عايز يقرر الفعل، بس مش يقرر الفعل في إن هو يبقى استسلم، ولا يقرر الفعل بإن هو يواجه، هو بيقرر الفعل في حد أصغر منه. يعني إيه؟ يعني عايز يحسس نفسه بالأثوريتي، السلطة، عايز يحسس نفسه ان انا اللي ليا اليد، عايز يحسس نفسه ان انا اللي هعمل زي ما اتعمل فيا، بس انا هعمل وهطلع كل اللي جوايا، اللي هو ايه؟ انا قادر، انا ما اتعملش فيا، انا اللي هعمل، انا اللي بعمل، مش حد اتعمل فيا. فاللي هو برضو ده في كلتا الاحوال محتاج علاج نفسي. فانت حضرتك اتصبت وحصل لك انتكاسة في الفطرة وحصلت لك مصيبة، يا سيدي شفاك الله وعافاك، يا سيدي ربنا يهديك، ولكن ازاي عايز المجتمع يتقبلك؟ ازاي عايز المجتمع يقول لك تمام؟ ازاي عايز المجتمع تعيش وسطيه؟ ازاي؟ ده الشخص اللي قتل 99 نفس المجتمع ما تقبلهوش، بس كان ربنا غفور رحيم. غفور رحيم، فالشخص ده هاجر لبلد تانية عشان هو الشخص عايز يتوب. لكن حضرتك عايز تعيش وسط المجتمع وانت زي ما انت؟ طب ما تروح تعالج نفسك. على الأقل احنا قلنا الموضوع ده إدمان. طب والهوموسيكشواليتي بيتعالج؟ بيتعالج، بيروح لدكاترة نفسيين، في جلسات كهرباء بتتاخد. جلسة الكهرباء مش زي اللي في دماغكم اللي بيبقى فيها بين ألم، جلسة الكهرباء بتتاخد بأنستيزيا، مواد مخدرة، والمقصد فيها ان هو الهرمون بتاع الشخص يتعدل. طيب،
يبقى في الموضوع ده ليه علاج، لكن ما تستسلمش، ما تقوليش ان انا اتقبلك ازاي، انت خطر على المجتمع اصلا. خطر على المجتمع ازاي؟ دي بقى اللي احنا عايزين نفكر فيها. ليه عقاب الهوموسيكشواليتي شديد؟ انا هقول لكم فعلا العقاب بتاع الهوموسيكشواليتي يستاهل ان سيدنا جبريل ينزل ويجيب الارض عليها وطيها. ليه بقى؟ اولا الشخص ده اللي هو عايز يستسلم وعايز يعيش وعايز حريه شخصيه وعايز يعمل فيلينج الاكسبريشن، تعبير للشعور، حضرتك هتعمل الحاجه دي لوحدك؟ لا، انت كده عايز شخص تاني تعمل معاه، صح؟ يبقى انت كده هتفسد لي المجتمع. الناس او الشباب اللي مش عارفين يتجوزوا للاسف انت بتشجعهم على حاجه زي كده. دي حاجه. الحاجه التانيه الاطفال، ما انت برضه هتجرب مع الكبار وهتجرب مع الاطفال. ازاي ازاي نامنك تقعد في بيئه اولادنا عايشين فيها، ولادنا الصغيرين عايشين فيها او الكبار عايشين فيها؟ ازاي نامنك؟ دي حاجه. الحاجه التانيه بقى، حضرتك دلوقتي لو احنا تقبلنا الفكره وقلنا حريه شخصيه، فين اعمارك في الارض؟ ده انت نص دينك مش هتعمله. فين هتعمر في الارض؟ ازاي؟ فين اللي انت عمرت في الارض؟ المفروض ان الواحد بيتزوج ويخلف اسره، تمام، والاسره نربيها على اسس دينيه عشان تعمر في الارض ونبني اجيال. فين بقى حضرتك من ده كله؟ ايه فايدتك في الارض؟ ايه فايدتك؟ فين خليفه الله في ارضك؟ فعشان كده الهوموسيكشواليتي للاسف كلنا عرضه ليها، كل الشباب عرضه ليها. ان هي مش سايكو سوشيال بروبلم، مش مشكله نفسيه، ده اختيار شخصي قبل اي شيء. ولو سايكو بروبلم يا سيدي ينفع تتحل وتعالجها. طيب، الاخت اللي كتبت وقالت حضرتك اتكلمي عن الزوج اللي ممكن يعمل حاجه شبه كده، هو عملها ازاي؟ للاسف برضه ان بعد الزواج زي ما قلنا الحاجات بتقل، بس في موده وفي رحمه وفي غض البصر وفي للاسف في ازواج بتزهق من الروتين فتروح تجرب حاجه جديده. والحاجات دي موجوده معروضه، انت ممكن تبقى قاعد على الفيس كده ويدخل عليك واحد من دول ويتكلم معاك ويشجعك على حاجه زي كده. هو الشخص ده اللي عايز يغير روتين حياته يقول لك ما جرب، صح؟ فممكن حاجات زي كده تكتر وتنتشر وبتحصل. فانت الاول اعرف هو ايه الغرض من الحب وايه الغرض من الزواج، وايه اللي ربنا خلقنا في الارض عشان نبقى خليفه ليه، وان الزواج ان احنا نبني اجيال. لو احنا تمسكنا بديننا هننشئ اجيال زي عمر بن الخطاب وزي علي بن ابي طالب وخالد بن الوليد وعمر بن العاص، الناس اللي فتحت البلاد المسلمين. لو احنا فضلنا على ديننا واساسياتنا هننشأ جيل زي دول. مش نقول سن مراهقه، سيدنا اسامه بن زيد كان في سن المراهقه اللي هو بالنسبه لنا مراهقه، بس بالنسبه لهم ما كانش مراهقه. ليه؟ لان سيدنا محمد عارف ان في الوقت ده في مشاعر، في حماس، في قوه زياده، فاحنا نأهلها في ايه؟ في الصح. فخلى سيدنا أسامة بن زيد هو اللي يقود الجيش، مع ان كان في الوقت ده في ناس قادره ان هي تقود الجيش. أسامة بن زيد اللي احنا بنقول عليه دلوقتي سن ايه؟ سن مراهقه، لكن هو حرفيا الكلمه دي كلمه غربيه. سيدنا علي بن ابي طالب وتفسير الشيخ الشعراوي قال لك ايه؟ قال لك لاعبوهم سبع واضربوهم سبع، لاعبوهم وعلموهم سبع. اول سبع علموا، تاني سبعه بعد ما علمته لما يجي يعمل حاجه غلط كانك اضربه، بس طبعا الضرب بحكمه، وانا مش بقول العنف، الضرب بحكم الضرب اللي احنا في الاسلام اللي احنا نعرفه. دلوقتي لما تيجي تضربه على السبعه التانيين كانك انا مش قلت لك الحاجه دي قبل كده؟ اللي هو انت علمته على اول سبعه. طب والسبعه التالته صاحبوهم. والجميل قوي في الشيخ الشعراوي لما سمعته قال ان صاحبوهم سبع، مش يلا مش تصاحبهم ان انت تصاحبه، ولكن بمعنى الصحوبية. خليه معاك، خليه في ديلك، ما تفارقهوش،
ما تسيبهوش لوقت فراغه. الفراغ ها، الفراغ دي المشكلة كلها في الفراغ. ما تسيبوش لوقت فراغه، تمام؟ عشان في شيطان وفي مشاعر عمالة تتكون عنده، وفي تليفونات معاه، وفي مواقع موجودة على النت بتيجي بضغطة زرار، وهكذا. طب وبعد كده ايه؟ خلاص كبر بقى وانت ربيت فيه الأسس وعملت عنده عقيدة ثابتة. زي ما انت عقيدتك لا اله الا الله محمد رسول الله، دي عقيده ثابته، مهما عملت فيها هتعرف تغيرها؟ لا. تمام كده. اتمنى تكون المعلومه وصلت.